السلام عليكم خاوتي، صباح الخير. دوك راني عشت تاع الصباح، سا ديبو وقتاش تشوفو الفيديو نتوما. المهم راني في النهار. السلام عليكم، صباح الخير، ان شاء الله تكونوا عندي. في هذا الفيديو حبيت نوريكم كيفاش تستريمي في ديزل. في ديزل مقدرش تستريمي كيما البلدان الاخرين. علاش؟ ابلود مكانش ادي اس، راكم تعرفوا الكونيكسيون تاعنا اتصال اتش كوبي. المهم واش لازم؟ شوف، هو ستريم لازملو ابلود هكذا، شغل الابلود ميسحبش داونلود. وشنو هو الابلود؟ خاوتي كونيكسيون فيها زوج صوالح، داونلود والابلود. داونلود هو اللي تدي انت طلع زعما طلع فيلم، طلع جيم، طلع تشوف فيديو في يوتيوب. المهم عفسه اللي طلعها كاع بالداونلود صح. هو اللي يعرفوه ويحكوا به هنا في تسال 2 ميجا 4 ميجا و ميجا. كاين الابلود ما يحكيوش عليه، شغل احتكار شيء. المهم ابلود هذا هو اللي طلع به، يسحقوا صناع المحتوى، يسحقوا لي ستريمر، يسحقوها. المهم تابلودي به، هو اللي تبعت به، تخدم على فساد طلعها في النت به. المهم كيفاش دوكا تستريمي في ديزاد صح. تستريمي في ديزاد كاين كاجي وريدو جي زي وموبيليز. المهم كاتشي خاوتي، كاتشي لازم شوف، هي لازم تريسكي ولا تشوف واحد جاركم تسقسيه على لابيس تاعو المليحة اللي تمشي عنده شايف في هاديك الجهة. هادشي تاني كاتشي جايب لي ريزو على حساب البلايص. المهم كي تلقى البلاصة شغل تلقى لابيس اللي تمشي في هاديك البلاصة نتيك، بعد واش دير؟ لازم تشري موديم كاتشي، خطيك من التليفون وبارطاجي منه، ديرلك لايف ستريم. المهم مكاش كيما الموديم كاتشي. موديم كاتشي تلقاه يدير 400,000 حتى 600 صديق وتو دراهم. ولازم خاوتي تجيبون فلاش وسيه، هادي باينة شغل مدفتي حتى سيه يمشي انتيك فلاشي يقرا لي بيس الدير. يا صح، عندك موديم كاتشي بلاصي شري لابيس. دوك لابيس قلتلك على حساب البلاصة اللي تسكن فيها. كيما انايا عندي اوريدو لا جولد، عندك 150 في الشهر يعطوك 40 جيجا، قد تخلص 200 يعطوك 60 جيجا في الشباب. انا 40 جيجا في الشهر تكفيني. المهم بعد كيفاش خاوتي شريت مودم، شريت لابيس بلاصي لابيس في المودم وتحطها قدام، تحطها في بلاصة شابة تحكم فيها ريزو. مادابيك ما تكونش بعيدة على البيسي اللي تخدم به. سي بون، لازم تكون عندك كارت ويفي. اللي ما عندوش كارت ويفي تقدر تشري اي اس بي ويفي دي 50,000، تبلاصيها في الاي اس بي تاع كارت مال. سلام عليكم. ومن بعد تفتح الويفي. كي تفتح الويفي اصبر شو دوك نوريلكم. شعلت المهم. علاش خاوتي ما لازمش تحطو بعيد؟ خاطش كل ما تحطو بعيد كل ما ينقص شغل كونيكسيون، تنقص شايف كاش كيما قريب. هو الكابل خير من الويفي بصح متقدرش دير جيلي كابل في البيسي، تسمى تستعمل ادي اس ال بالكابل خير. علاش؟ ادي اس ال دوريجين ماركا وتزيد دير لها الويفي تما هذيك هي يولي البينغ عندك كاريدة. المهم دقيقة وماك خوتي. مع المودم جبته منه. هادي خوتي ادي اس ال اللي راك تشوف فيها كونيكتي ادي اس ال صح. دوك راني مكونيكتي كاتش شايفين. دوك تدخل هنايا كي تكليكي هكذا تدخل هنا صح. بعد هنايا يخرجك عادية صح. واش دير هنايا؟ تروح الانترنت، تدخل هادي الاولى. انا ويندوز اون فرونسي، تلقى موديفي لي زوبسيون دادابتير، ادخل فيها تلقاها هادي دوك هنايا. واش ندير؟
عندك انترنت عندك وايفاي. هادي ADSL كليك عليها دو فوا دير بروبريتي راح TCP4 هدايا بروتوكول انترنت فيرسيون 4 تدخل فيها كليكي دو فوا هنايا افونسي كي تدخل افونسي تلقى هادي تلقاها هكذا ديكوشيها وكتب واحد دير اوكي شايف دوك انا هادو نموديفيهم خاطش مع الاول مكانش تكونيكتي لي ويفي وانترنت باش صرالي المشكل شغل الاي بي تخلط معليش نتوما هادو متحقوش تبدلوهم دير خليها كيما راه سي بون اوكي فيرمي ومن بعد تجي هنايا تجي كيف بابريتي تدخل هنا TCP4 تدخل هنا افونسي وديرها فوق الواحد شايف هاديك درتها واحد دير زعما نقولو 3 شايف يدي ADSL علاش هادي ميتينيك وشنو هي يبدا من التحت ويطلع شايف يدي واحد ميلقاش واحد يدي زوج ميلقاش زوج يدي 3 يريح. حنا درنا ADSL واحد يديها هي الاولى ولا الكاتجي درناها 3 يديها موراها. المهم دوكا ندخلو OBS دوكا يقلينا هادي ندخلو OBS صح OBS تدخل بارامتر راح افونسي كي تدخل في افونسي تلقى هاد شوفوا خاوتي دوكا راني نريكوردي به ما يخلونيش ندخل. المهم تكليكي هنايا تفتح تخرجك لا ليست تلقى ويفي كاجي تاعك هي ويفي سيليكسيوني ويفي كي سيليكسيوني ويفي هادو شو اصبر تشوف هاد هنا بارامتر تاع ستريم انا اللي دايرها 1500 كيلو بايت هادي بيت ريت. المهم كي سي بون كفريتها هنا درت ويفي دير اوكي بعد كي دير اوكي سي بون راك مريقل خلي الموديم تاع الويفي شاعل كاتجي تمشي سي بون عندك تقدر تدخل واسمو تدخل هنايا تدخل سبيد تيست شايف تدخل سبيد تيست هنايا دوك انا واش ندير نعاود ندخل هنا بارامتر هادو هما نطفيها ندير ديزاكتيفي الانترنت ADSL تقعد لي الويفي دوكا ندير تيست للكاتجي تشوف دوك ولا ويفي دوك تشوفوا الويفي شحال فيه ابلود و كاتجي هادية نو خاوتي الكاتجي عندها وقت ماشي كيما ADSL عندها وقت تولي كارثة أكتر من ADSL بصح شنو معليش تشوف الوقت اللي تكون فيه مليحة ستريمي فيه كيما انا ستريمي 12 تاع الليل وراح كنت معلول نستريمي صباح تاني تقدر الصباح بصح مع العشية تولي كارثة عندي انا باكا كاين عباد واحد اخرين تلقى عندهم مليح هاديك 19 ميجا داونلود 19 ميجا ابلود هادي منا على 100 سنة ADSL محش تولي هكذا تما خاوتي هذا هو الحل الوحيد تاعي. بون هادوك نزيد نسيلكم ADSL وتفهم هادي ديزاكتيفي وهادي اكتيفي ولات ADSL تشوف الويفي طفيت ولا هاديك 2 ميجا ما تفوتهاش خاطش انا ديجا عندي 2 ميجا معليش صدق تشوف الابلود تلقاه شوف كي يطير ويجنح 0.6
دقيقة وتجنح 0.6 شريك. وستة هادي واش غدير بيها؟ تصويرة مطلعهاش، تصويرة متستريميهاش. المهم خاوتي اللي عنده اي مشكل ما عرفش حاجة ولا على باليش انا، المهم طاحلو اي مشكل يكومونتيلي ونعاونو، ما فيهاش بروبليم. هكذا ليكيب، ما تنساوش دعمونا لايك، بارطاجيونا الفيديو وديروا سبسكرايب الا عجباتو الفيديو بيان سور، ماشي بالسيف. السلام عليكم، بيس.